أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
سے
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان ثم رددناه أسفل أليس الله بأحكم الحاكمين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك
माशाअल्लाह बहुत अच्छे فَلْيَعْبُدُوا